بص يا صاحبي، قبل اكلمك على اخبار الزمالك ولقاء المصري بكره قدام سموحه في الدوري واستعدادات نادي الزمالك، مش العدل اساس الملك. هتقول لي يعني ايه ترجم لي مش العدل هو اساس الملك؟ هتقول لي بتتكلم عن ايه؟ بص يا سيدي، الاهلي لعب الماتش اللي فات يوم السبت في الجزائر قدام شبيبه القبائل. الزمالك لعب بعديه لحد قدام زيسكو يونايتد بعد ما انهزم. تمام ماشي. فبطبيعه الحال الاهلي المفروض كان يلعب النهارده. هتقول لي يعني ايه؟ هقول لك الاهلي لعب السبت، سيب الحد والاثنين والثلاث وهيلعب بكره، يعني هيريح الحد والاثنين والثلاث، المفروض يلعب ايه؟ المفروض كده 3 ايام ماشي، وهيلعب يوم الاربعاء. الزمالك لعب الحد، المفروض يريح الاثنين والثلاث والاربعاء ويلعب الخميس. يا اما الاهلي يلعب قبلها بيوم، هو ده مش العدل. هترجع واحد اهلاوي يقول لي يا عم ايه، طب ما ترجع لجدول الترتيب وهتشوف الاهلي وضغط الماتشات، ممكن يكون هو عنده حق في كلامه، ممكن كلامه صح. طب تمام، ما عنديش اي مشكله. طب بص يا سيدي، وده اللي جاي اتكلم عليه. الزمالك هيلعب بكره قدام سموحه، بعد كده يلعب يوم 15/2 قدام زيسكو يونايتد، مباراه مصيريه في الكونفدراليه. لا قدر الله لو الزمالك انهزم هو بره الموضوع خالص. فالزمالك داخل باقصى تركيز في المباراه دي، لان هي مباراه بطوله بمعنى اصح، انك هتأهل الدور القادم. فالزمالك في ضغط مباراه، فاتحاد الكوره يشغل دماغه ويلاعب نادي الزمالك يوم 17 قدام سيراميكا. يعني هيريح يوم واحد. انا نفسي اشوف ماتش الاهلي فيه ريح يوم واحد. كأن في الحته الاولانيه قلت عشان ضغط الماتشات، ويمكن انت عندك حق ويمكن كلامك صح، مش بكدبك فيه. تمام. فالزمالك لما يجي يلعب الماتش اللي بعديه قدام كايزر تشيف يوم 15، كايزر تشيفز يوم 15، هيبقى عنده لقاء بعدها بيوم واحد، يعني هيريح يوم 16 ويلعب 17 اللي هو احتمال بنسبه كبيره يكون رمضان ثاني يوم. كل سنه وانتم طيبين. تمام. فبالعدل ده هو العدل. طب افهم بس سؤال واحد، انت يا عم قررت يعني من دماغك توعية من نفسك ان ازاي يلعب يوم 17 بعدها بيوم واحد، يعني تفوت يوم بتلعب يوم 17 ماشي، بتلعبوا ليه الساعه 2:30 الظهر؟ يعني اليوم كله مشغولين فيه ليه الساعه 2:30؟ طب هو العدل ان فريق سيراميكا اللي رايح قبلها يجيب 10 ايام ولا اكتر كمان؟ فهل ده تكافؤ الفرص؟ هل ده تكافؤ الفرص؟ وكانت الموضوع ده قبل كده عشان تبقى عارف. طب ليه من العدل برضه هو النادي الزمالك يلعب من غير جمهور ليه؟ هل البطوله من غير جمهور؟ لا. طب انا بقول جمهوري ليه؟ انا عندي مشكله، انا عندي مشكله كزمالك العب بغير جمهور؟ انا عليه عقوبه؟ لا. طب ليه العب بغير جمهور؟ ما انا عاوز اقعد اهلاوي بقى عنده 3 جنيه معرفه و3 جنيه عقل و3 جنيه ما يبقاش كداب، يبقى صادق قدام نفسه. ليه الزمالك؟ هل الزمالك والاهلي يتعاملوا بنفس المعيار؟ ما هو بالعقل خالص اهو، ورد عليا في الكومنتات لو انا غلطان. فالزمالك والحمد لله مجلس البهوات اللي عندنا فاقوا منهم العسل اللي هم عندهم، وقال لك ايه ولاد الذين، ولاد الذين بتوع مجلس الاداره قدموا احتجاج رسمي لاتحاد الكوره بيطالبوا بيه في كل اللي انا قلته لك ده. يا جماعه احنا ليه موقع علينا عقوبه؟ هيقولوا لا. طب ليه بيلعب غير جمهور؟ المفروض يبقى يحصل في رد بقى، والمفروض نزل الزمالك ومجلس ادارته يعرض الردود على جماهير. وانا عملت فاكس او قدمت بلاغ لاتحاد الكوره او قدمت شكوى لاتحاد الكوره بقول فيها انا 1 2 3 4 عاوز بقى الرد يكون معلن زي ما الشكوى كانت معلنه، الرد يكون معلن. ده اللي طالب مجلس الاداره. هل اتحاد الكوره من باب الانصاف انه ياجل المباراه؟ ما هو انا مش فارق معايا ماتش سموحه، فارق معايا ماتش 2 كايزر تشيف ومباراه سيراميكا لان انا في الكاس. وهل من العدل زي ما قلت لك ان سيراميكا يكون مريح اكتر من 10 ايام وانا كان الزمالك ابقى مطحون؟ يعني في فريق في العالم انا نفسي اشوف كده فريق في العالم بيريح يوم واحد بس. يمكن كنت صح، انا يمكن ما اعرفش، فانا ما بقول لك مقوله من قال الاعلم فوق الافتى. انا مش عارف، هقول عليا في الكومنتات بالله عليك في الموضوع ده. لكن ازيك بكره وعوده الروح الى الجسد بالنسبه لمعتمد الجمال. بمعنى ايه؟ ان الزمالك خلاص رجع له الغيابات بتاعته اللي كانت ناتجه عن طريق الاصابات، واللي عنده ايقاف زي شيكو بنزا راجع تاني. فده كسر الجمجمه بتاعت المشجع اللي كان بيقول ان لعيبه نادي الزمالك مش راضيه تلعب عشان خاطر احتياجا على الماديات. طب هل الزمالك صرف ماديات؟ لا. طب اللعيبه رجعت ازاي؟ هو العقل بقى فهمني يا زميلي. هو في لعيبه عندنا عايز GPS عشان يشوفوا هيخش الحمام ولا لا؟ يا ابني صباح الفل، تبقاش انت على دماغك بطحه وتحسس عليها وتقول الناس كلها زيك. فالزمالك وعوده اللاعبين المصابين، الزمالك بيرجع له عمر جابر، محمود بنتايج، فتوح، احمد ربيع، عبد الله السعيد، شيكو بنزا، بزيرا، سيف الدين الجزيري، حوالي 8 لاعب عوده حميده وعوده لتاكيد الفوز والانتصار وتثبيت اقدام النادي الزمالك في الدوري. فالزمالك بالنسبه لي لو هيبدا تشكيل سموحه يبداوا كالاتي: صبحي في حراسه المرمى، اتمنى حتى مع رجوع عمر جابر محمد ابراهيم الناشئ يلعب كباك يمين، الونش وحسام عبد الجليل في قلبين دفاع. سيب بقى الباك الشمال شويه قدام.
محمد اسماعيل وشحاته في نص الملعب، وتلاقي قدامهم، وانا مش مع خيار نزول عبد الله السعيد كاساسي، لا انا العب، لو هلعب باك العب مثلا فتوح وبنتاك العب وينج، ويبقى جنبه عدي الدباغ وشريف وشيخو بنزا. ده التشكيل المفضل بالنسبه لي، لكن ممكن تلعب بطريقه احسن لو معتمد جلال شايفها صح ان يلعب محمد ريم، لان خلي بالك ادم كايد مش هيكون موجود، لان ادم كايد بيعاني من اصابه، فده اللي هيأثر شويه فيه ممكن في تشكيل وفكر معتمد جمال. فبالنسبه لي الصح عشان يبدا زي ما قلت لك صبحي في حراسه المرمى، محمد ريم على اليمين، بنتايك او فتوح اسف على الشمال، قدامهم جابوهم الونش حسام عبد المجيد، قدامهم محمد اسماعيل ومحمد شحاته، قدامهم خالد الفينا بزاريا وبنتايك، واثنين مهاجمين احمد شريف وعلي الدباغ. وده رايي المتواضع. هطلب منك طلبين اثنين بمناسبه الدخول على رمضان، ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبمناسبه عوده المصابين ما تنساش بقى تدلع اخوك كده وتظبط الدنيا وتقول رايك في الكومنتات، لان رايك ده فوق دماغه، ويمكن في حاجه انا مش شايفها ويمكن انتوا احسن مني فيها، فاتمنى منك انك تقول عليها في الكومنتات. وباذن الله اشوفكم حلقه جديده، والسلام.